السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على قناتنا صوب انترنت. شكرا لكل المتتبعين الذين اشتركوا في هذه القناة وفي انتظار مزيد من المشتركين ومزيد من الفولورز. اليوم إن شاء الله سوف نشرح لكم طريقة جديدة وطريقة حصرية على قناتنا في اليوتيوب، طريقة لكسب المال من موقع فايفر باستخدام موقع أمازون. إذا كنت غير مشترك في هذه القناة فاشترك الآن وفعل الجرس ليصلك كل جديد إن شاء الله. شرح اليوم هو إذا عميل عنده موقع إلكتروني ويريد تحسين ترتيب البحث في جوجل. نحن سوف نستخدم أمازون لتهيئة هذا البحث وأخذ موقع عالي، موقع ترتيب عالي، ترتيب أولي على جوجل. لماذا؟ لأن أمازون هو موقع أمريكي عليه أوثوريتي عالية جدا. ندخل لأمازون ونشوفوا ترتيبه على العالم. أمازون، ندخل موقع أمازون ونلاحظ أن هناك ترتيب عالي جدا لهذا الموقع في أمريكا وعلى العالم. كما تلاحظون أن الموقع الثالث في أمريكا، 14 حول العالم. كل ما علينا فعله هو التوجه إلى فايفر لتقديم هذه الخدمة كخطوة أولى. والخطوة الثانية سوف نتوجه إلى موقع أمازون وسوف أريكم كيف تنشئون هذا الموقع على أمازون. نذهب إلى become a seller. become a seller. continue finish. سوف تتبعون هذه الخطوات الآتية. سوف نحط هذا كعنوان، عنوان طويل. just perfect. أنا مزيان. I will get the follow 90 plus backlinks to boost your website ranking. category نديرو digital marketing SEO. type نديرو keyword page optimization نديرو technical SEO. industry expertise نديرو إن مجال فين كاين هاد الخدمة هادي بغيت ندير أنايا شنو مجال. نديرو التكنولوجيا عند الانترنت. language إلا بغينا غادي نديرو English. هنا هي English ABCD English. إذا أردت أن تضيف المزيد من اللغات دير suggest other. دير French. وغادش نديرو Arabic. وغادش نخليوها كما هي. search tags ممكن خصنا نديرو هنايا الكلمات المفتاحية. إلا جا العميل يقلب على هاد الخدمة هادي فاش يقدر يفكر شنو هما الكلمات اللي يقدر يكتب في الريسيرش باش يطلع عليه لو كيك ديالو. نديرو SEO كلمة رئيسية. نديرو SEO marketing. نديرو SEO optimization. نديرو Amazon.
ويب سيرفيس، غنديرو باك لينكس اوثوريتي، ونزيدو وحدة اللي غنديرو مثلا نديرو باك لينكس عادية تنكتبها باك لينكس اوثوريتي. save and continue. title كان هنا مزيان. دوزو الإيطاب الثانية هي بريسينغ. هنا غادي نحاولو نديرو الثمن وفي باكيج نخليو باكيج واحد اللي هو بازيك نيم يور باكيج نكتبو ليه بازيك. describe include I will get the back links from Amazon. delivery time. هنا delivery time هاد الخدمة هادي اللي في امازون تقدروا الناس نتاع امازون تيجاوبوك في 48 دور ما تيفوتوهاش. الوغ نديرو ممكن هما يجاوبوك في 24 ساعة ولا قل ولا كتر، المهم ما تيفوتوش 48 دور. حنا غنديرو 2 jours 2 days delivery. set SEO audit index optimization نخليو داكشي كما هو. نزل البريس كمبتدئ تبدا ب$5. $5 ماشي مشكل كمبتدئ. كنتي تدير شي حاجة أخرى أحسن من هادشي راه تقدر تزيد الثمن اللي بغيتي. غنديرو $5. save and continue. description غنديرو فيها نكتبو فيها هادشي اللي هنايا about this gig the follow backlinks from Amazon. We all know that only few websites are allowed to get a backlink from Amazon. This process goes through manual checking and scanning, so only lucky people can get Amazon metrics. Domain authority 98 authority 80 PageRank 10 Alexa rank 8 cut bien. What you will get the follow insane authority and super trust flow insane traffic niche fast index. Let's Google love your website now. زيد لي هنايا feel free to contact me ولا كتب ليه contact to know more. خليوها كما هي نديرو save and continue. هنايا قالك شي حاجة ماشي هي هاديك. description contains excessive use of the term Amazon. نحيدو حنايا Amazon أو Amazon نحيدوها. دابا مزيان حيدو Amazon خليها هكا. requirement غتقول ليه هنايا send me your website. صافي انت غتبغي لو سيت ديالو هو اللي غادي تبغي. داك لو سيت ملي غادي تدخل ليه غتلقى ديسكريبسيون تما، غتلقى لي فوطو، غتلقى كلشي. دير اد دير سيف اند كونتينيو. لي فوطو نزيد لي واحد الفوطو هنايا نديرو جوجل دو فولو الفوطو كيف ما كان
في لوسيت خاصك تحضر المقاسات نتاع الصور، أو قالك هذا نسيت باش تعاود المقاسات الصور. هنا قالك خصو يكون التصويرة تكون ما بين 550 370. 550 370 سايز داونلود. نعمل كدا دابا هنا ونمشي فايفر نحملها من جديد قبلها. بيرفكت. سيف اند كونتينيو. تتوصل ليطاب الأخيرة هي بابليش، تدير بابليش كيك ولا بابليش كيك وتسنى فايفر غادي يابروفيو لك لو كيك ديالك. نتحول إلى الخطوة الثانية والخطوة المهمة، وهي إضافة الموقع الإلكتروني على موقع أمازون. الآن سوف نتوجه إلى أمازون، ديفلوبر أمازون. هاد لي سيت ويب لي سيت ويب نخليهم لكم كاملين في الوصف، ندخل اليوم ديريكت. الوغ غنمشيو سو كونيكتي. اللي ما عندوش كونت غيدير سو كونيكتي وغيجي يدير كريي فوتر كونت. لا كرياسيون تاع لو كونت سهله جدا. الاسم الكامل، العنوان البريد الالكتروني، العنوان رقم الهاتف والباسورد، وسوف يكون لديك موقع. يا رب سوف يكون عندك كونت. وندخل. الغريب في هذا الأمر أن أمازون هذه المنصة اللي هي ديفلوبر أمازون، اللي هي هذه أمازون ديفلوبر، الخدمة فيها مجانية 100%. الآن سوف نذهب إلى كونسول ديفلوبر. ونمشيو أبس أند سيرفيس، نمشيو لماي أبس، ماي أبليكاسيون. هذه أمثلة حية لجوج مواقع ديجا أنا زدتهم لواحد العامل. دابا بحال مثلا هاد جلوبال ليست، إلا مشينا موقع أمازون وقلبنا هنا في ريسيرش ديريكت تكتب جلوبال ليست، غيطلع لك ها هو هاد الجلوبال ليست اللي كنت زدت انايا. ها هي تلقى هنا، تلقى لو سيت، هاد الايميل ديفلوبر انفورماسيون، والاخر اللي سميتو ايميل داتا سابلاي. نديروه هنايا وغادي يطلع لينا ايميل داتا سابلاي. ها هو تلقاه في موقع امازون ديريكت. الوغ الان سوف تتبع معي الخطوات باكملها لكي تضيف موقعك الإلكتروني على منصة أمازون. تنديرو اد نيو اب، تمشيو للموبيل ويب، موبيل ويب. موبيل ويب. الوغ ابخي تنمشيو اب تايتل، تجيبك مثلا سميت هاد لو سيت هذا ولا سميت هاد الخدمة هادي، بحال كيقول لك يقلبنا بلو نون اللي هو جلوبال ليست ولا ايميل داتا سبلاي. نديرو هنايا ستور فور كاش. هنا تنخليوه خاوي. تنجيو لابليكاسيون كاتيجوري اللي فيها هاد لو سيت هذا. هاد لو سيت على اش تيهضر، شنو هو الدومين، فاش خدام. ياك مثلا ستور فوركاش في مكازا نتاع الماتيريال انفورماتيك. الوغ نقلبو عليه هنايا.
magazines, local, kids, food, finance, health, games, business. حنا نديروه في magazines. حنا هذا هي مثال لهادشي هذا. choose category business and finance, cooking, e-commerce, education, fashion, history, lifestyle, music, video games. نديرو video games مثلا. هذه هي الخطوة المهمة في هذا الفيديو. هذه خصنا نحيدوها ديكوشيها. هذه تديكوشيها هنا تحط الايميل ديالك باش غادي يوصلك واحد الايميل دو كونفيرماسيون الا تابروفات لك لابليكاسيون في هاد امازون. غادي يوصلك واحد الايميل. الا كان عندك شي مشكل تعاود يصيفط لك واحد الايميل لابوط ايميل ديالك ويقول لك ها المشكل اشنا هو تعاود تصحو. هاد الخانه تنخليوها خاويه وهنايا تنكتبوا لو سيت نتاع العامل اللي هو www.storeforcash.com. نديرو سيف. هنايا الخطوة الأولى مزيان. ننتقلو للخطوة الثانية هي availability and pricing. تنخليو هادشي كما هو free. تنخليو حنا بنخدمو free in all countries and regions where Amazon sells apps. نخليو كما هو تنديرو سيف. تندوزو للخطوة الثالثة اللي هي الوصف description. هنايا في الديسكريبسيون تنخلي تعطوك هو لو سيت نتا زدتيه ديجا تعطوك السمية ديريكت. هنايا شورت ديسكريبسيون تكتب ليه واحد الوصف صغير مصغر. ستور فور كاش از ا ماغازين اوف فيديو جيمز كيدرنا في الاول. شحال تكتبها بحال هكا وصف صغير. هنايا لونغ ديسكريبسيون غادي تكتب الوصف نتاع هاد لو سيت هذا. كتبوه هنايا كبير الوصف كبير. هنايا حتى اي عامل عطاك لو سيت ديالو راه غادي تدخل تقلب عليه في جوجل وعلى اش يهضر وغادي تشد واحد الوصف صغير وتكوليه هنايا وتشد الوصف كبير وتكوليه هنايا. هنا ما عندك حتى مجهود ما غادي تقدر دير حتى مجهود نتايا. هنايا البرودكت فيوتشر. هنايا المميزات نتاع داك السيت تكتب ليه هنايا فيوتشرز بحال هكا دو بوين سطر تسير ليه مثلا المميزات. شنو هما المميزات ديالو؟ الاولى الثانيه الثالثه الرابعه. تدخل لجوجل ودير مثلا المميزات تكون اون جينيرال تشد دوك المميزات وتعاود تكوليهم هنايا. تخلي هادشي كما هو ودير سيف. الديسكريبسيون صلينا منها مزيان. تندوزو ايماج اند ملتي ميديا. هاد الخطوه حتى هي مهمه. الوغ هنا تيطلبوا منك لي زيكون. تطلبوا منك ها هما هاد المقاسات اللي خصهم يكونوا 512 512 وهنا 114 114. وفي سكرين شوت تيطلبوا منك 3 تصاور مينيموم. 3 مينيموم في هاد المقاسات. عندك 1920 في 1080 1920 في 2000 و 2560 في 1600. الوغ حنا غادي نمشيو لداك لو سيت تاع باش تنقادو المقاسات وغنشدو مثلا تساوي. نمشيو لجوجل ستور فور كاش. نشدو حنا اي حاجه نديرو لها حنايا تجربه. اي تصويره نديرو لها تجربه. ستور فور كاش. نجيو هنا نشدو هاد الفوطو هادي نديرو لها كندس لها هنايا. هذا اللوغو غنقادوه حنايا. هاد اللوغو هو اللي غادي يطلع في لو سيت امازون يتقلب عليه يطلع لك. وهاد التصويره غادي نقادوها على المقاسات. الوغ هنا قالوا لك الاولى 512 512 114 114. ابلود ايماج. نشدو هادي ونجيو لهنا نديرو 512 512 سايز داونلود.
نحطوها على سطح المكتب هي 20. وعاوتاني نجيو هنا نديرو 114 سايز داونلود، نحطوها حتى على سطح المكتب. الوغ 20 و 21 هما تاع لي زيكون. نمشيو للثانية upload image، نجيو لهادي. الوغ المقاس الاول قال لك هو المهم ماشي قال لك ضروري هادو، قال لك المهم اختار ما بين هاد المقاسات هادو اللي هنايا. حنا نختاروهم نديرو 800 و 480. 800 وهنا 480. size image download الثانية 1024 600. 1024 600 مساج داونلود. الثالثة 1280 720. 1280 720 مساج داونلود. نجيو هنا نديرو هكا زيد 10 11. هذا هي مثال. انت العميل ديالك ملي غادي يصيفط لك لو سيت ديالو غادي تدخل ليه تقلب عليه في جوجل وغادي دير سكرين شوت نتاع التصاور اللي بغيتي ولا تجبدهم من جوجل فوتو وتقادهم. نمشيو لهنايا نديرو لي زيكون 512 هي هادي، 114 هي هادي. هو قبلهم نجيو لهنايا نديرو هاد 3 الصور. هاد 3 صور هو قبلهم حتى هما. ونجيو لهنايا ونديرو سيف. غادي نجيو للخطوة قبل الأخيرة كونتنت written. هنايا هاد الاختيارات غدير فيهم كلهم نو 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 كلهم نديرو نو. نديرو سيف. ونجيو الخطوة الأخيرة. الخطوة الأخيرة غادي نديرو هنايا غنخليو هادشي كما هو. وهنايا غادي قالك غادي نعطيو لو سيت https www.starfocus.com. هنا غنخلي داكشي كما هو هنايا وغتجي تكونفيرمي I agree save. فيلد. الوغ هنا كيفما حاولنا في هاد لو سيت هذا اللي درنا به حنايا هاد لو سيت اللي درنا به ليكزامبل تيقولك هنا the SSL certificate used by your web app is invalid. دونك تاع لو سيت الا درتو شي سيت معروف ولا سيت عنده فاليد هاديك ال SSL certificate تيتقبل لكم في البلاصه. ديروا هنا URL تتخليوها كما هي، تتخليو هادشي كما هو، تتكوشيو هنايا وهنا دير سيف. تتشوف كرا تيقول لك لا روكيت ديالك مشات دونك هذا في طور المعاينه.
الوغ من بعد 24 ساعة تقريبا تتلقى ابليكاسيون تزاد بحال هنايا. شوف دابا هاد المثال هذا بحال هنا تلقاها هكا لايف، تلقاها طايحة لايف. انت مثلا الا دخلنا لهنايا جلوبال ليست غنجيو لهنايا في الاخر اب فايلز، شتي ها هو لو سيت، تتخليه كما هو حيت لو سيت تاع داك السيد معروف، تكتبو عادي، تتكوشي هنا وهنايا، دير سابميت، دير سابميت، تجي الخطوة الأخيرة هنايا تشوف بحال ريفيزيون داكشي اللي فات، تدير هنايا سابميت اب، هاهي تلقاها هنايا كبيرة، تكليكي عليها تتمشي اون ريفيو. ايوا تقريبا هذا هو الشرح ديالنا اليوم على الدرس اليوم، كنتمنى يكون عجبكم ان شاء الله، وثقوا بيا ان شاء الله هاد الطريقه هذه طريقه حصريه وما كاينش اللي شرحها بزاف هنايا سورتو هنايا في المغرب. وهاد الطريقه هذه غادي تربحك بزاف ديال الفلوس الا عرفتي تخدم بها مزيان في فايفر. ومن الاحسن ملي تحط لوغيك ديالك في فايفر، ملي تحط بوبلييه بارطاجيه في لي جروب فيسبوك نتاع فايفر، كري لي باك لينكس، حطو في لي كومونتير، حاول شويه تخليه ينتشر فهمتي. وملي تحطو في لي جروب نتاع فيسبوك ما تحطوش في لي جروب هنا تاع الناس تاع العرب مثلا، حطو في جروبات اجنبيه باش دوك الناس اللي عندهم لي سيت ويب يقدروا تكري ليهم، تقدر انت تكري ليهم داك لو سيت ديالهم في امازون اب. لهنا تنوصلوا لاخر الفيديو، كنتمنى يعجبكم الشرح، وما تبخلوش عنا كيف ديما بلايك ان سبسكرايب. والى عجبكم الفيديو خليو لايك، ما عجبكمش ديسلايك. الا عندكم شي مشكل ولا شي حاجه ما فهمتوهاش تخليوها لنا في التعليقات، وشكرا.